وطابت أوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم معنا من القنوات الأخرى. اليوم باولو فيكتور في حراسة المرمى، مارسيل تيسراند مع سعد الموسى وسط الدفاع لهم بيتي مارتينيز نحو كريستيانو رونالدو. محاولة مرور أمام زحمة لاعبين تغطية فريقين. طويل الكرة أمامية بدون تركيز، أقرب لبيتي نحو كريستيانو رونالدو بتسديدة لكنها تصطدم. أول محاولة، أول انطلاقة، أول مستوى الجبهة اليسرى بسبب الإصابة كونان، ولكن العودة لكريستيانو يحاول تغطية تدخل في اللقطة. غريب سنة أولى، موسم أول، هدف في الديربي. الكرة لكريستيانو ينتظر مساندة اللي أمامه الكثير من التدخلات والتاني لومسيا، ويترقب أكثر كريستيانو في الظهور الأول. تاليسكا لرونالدو يحاول على حدود المنطقة نحو تاليسكا، تغطية الأوروبية التي تنقل أحداث هذه المباراة بالتأكيد هي المباراة الأولى لكريستيانو. روعة العربية، فن الارتقاء. الكويك بافتكاك كرة أمام الأجامي، سعادها الأجامي إلى كريستيانو رونالدو أمام كرة ثابتة، رونالدو حطها لكنها تاليسكا طويلة باتجاه رونالدو، تحضير بالراس بعيدة نصراوية. لا زال البحث. الكرة اللي كانت من كريستيانو بالقوة الكافية ليضع الكرة في الشباك. محاولة تعود الوراء إلى عبد المجيد من أماكن عديدة يتابعون أحداث هذه المباراة. بعض الأوقات كان الرتم ارتفع شوية. شوط أندرسون تاليسكا، الشوط الأول في وسط الميدان بكرة أمامية نحو كريستيانو رونالدو. رونالدو إلى غريب، أبعد الكثير من الكرات الخطيرة. باولو فيكتور لمسة بجانب كريستيانو رونالدو على جهة اليسار بساحة النصر على ملعب مارسول بارك. كريستيانو رونالدو عودة للوراء بلمسة إلى خيبري. رونالدو يحاول المهمة في مشواره طويل الكرة، محاولة باتجاه رونالدو على جهة اليسار، يلعب كرة عرضية خطيرة، بيتي الرد إلى رونالدو. كريستيانو تسديدة لكنها بعيدة. واحدة شوفها مرة أخرى، خذها على الطائر، سريعة من خطيرة من جانب بيتي. نصراوية في هذه الأثناء. الغنام كريستيانو، الغنام يصل الكرة رونالدو، ينتظر مساندة أكبر، واحد على واحد يحاول يمر رونالدو، يحافظ على كرته، يبحث عن التمرة. تهديد من جانب رونالدو. الكفة مرة أخرى رونالدو، مرة أخرى بيتي مارتينيز إلى رونالدو. بيتي مارتينيز الرد، الخيبري يحاول مع رونالدو داخل منطقة الجزاء. رونالدو يبحث عن المرور، التمويه والتسديدة. خيبري في وسط الميدان. رونالدو سليهم أخيرا تحولت إلى ركنية. حلوة لقطة إذاءة في هذه اللقطة. حاول وصول الكرة إلى كريستيانو. رونالدو يحاول، رونالدو يحاول، رونالدو أمام أكثر من لاعب. كريستيانو وين سعيد؟ وين سعيد؟ راح سعيد، طاح سعيد. رونالدو إلى تاليسكا. كريستيانو تمريرة الرد بجانب أندرسون. تاليسكا انطلاقة بجانب الصيام لاختراق الدفاع، تأخر شوية، حولها لكريستيانو رونالدو للعودة للوراء. رونالدو بصفقة مدوية عالمية للعالمي.